تعبتكم هذول الدخله؟ والله صحيح تعبتنا، تو عندنا جمعة نخدموا presque كل يوم نصبحوا واحنا نقراو مع التلامذة مضحين ما يهون حتى شيء على الترجي. الدخلة فاش تمثل؟ والله الدخلة فما banderole كبير من الفوق wherever together، وفي ال bloc اللوطاني شعبة bâche كبير ترجي شعار في الوسط، ومن اللوطة فما banderole كبير بشعبة forever، معناتها wherever together، ترجي forever. الدخلة تاع deuxième mi-temps هذول؟ هذه الدخلة نتاع deuxième mi-temps. première mi-temps عندكش فكرة على الدخلة؟ شبابه كيما جمعيتنا. هما presque هما اكثر اقدم منا واحد، نحن بدنا هما اقدم واقوى groupe في تونس، نخليهم يخدموا هما première mi-temps ونحن ثانيين نخدموا نحن الثاني، فما حتى مشكل. كاين ولات ظاهره دخله في ال mi-temps الاولاني ودخله في ال deuxième mi-temps. احنا مقسمين رواحنا جروبات، معناتها فما groupe متفقين احنا باش يهبط دخله première mi-temps، متفقين groupe واحد اخر باش يهبط دخله deuxième mi-temps. الجمعية تجيب جمهور وحتى الدخلة ولا عندها جمهور، يعني تو برشا صغار يجيبوا في الاولياء نتاعهم يحبوا بابا ماما نحب نتفرج في الدخله، يعني حتى الدخلة ولا عندها public توا، فهمت؟ سوبرا وترا ولا groupe في Espérance كلها تخدم Espérance.